كل سنة جديدة بنبدأها بحماس وطموح، بنحط أهداف كبيرة ونخطط إننا نحقق كل حاجة، لكن في نهاية السنة بنكتشف إننا لسه في نفس المكان، وده ليه؟ لأن في حاجات صغيرة بنعملها بتمنعنا من التقدم. أهلا بيك في بنت ماس، المكان تعرف فيه حاجة عن كل حاجة. أنا جورج. في الفيديو ده هنتكلم بالتفصيل عن الحاجات دي وليه بتحصل وإزاي بتأثر عليك وإزاي تتخلص منها كمان. فجهز مشروبك اللي أنت بتحبه ويلا بينا ناخد جرعة من المعرفة. كتير مننا لما بيحط أهدافه بيكون متحمس جدا، وده بيخليه يختار أهداف ضخمة جدا أو مش مناسبة لظروفه، زي إنك تقول عايز أتعلم لغة جديدة وأخلصها في شهر، أو هخس 20 كيلو في أسبوعين. المشكلة إن الأهداف دي بتبان مستحيلة، وده بيخليك تحس بالإحباط من البداية. بمجرد ما تواجه أول صعوبة بتحس إنك فاشل وبتبطل المحاولة. الحل هنا إنك تكون واقعي، قسم الأهداف الكبيرة لمراحل صغيرة وسهلة للتنفيذ. مثلا لو هدفك هو إنك تتعلم لغة جديدة، ابدأ اتعلم 10 كلمات يوميا بدل ما تحاول تخلص كورس كامل في وقت قصير. لما تحقق تقدم بسيط حماسك هيزيد وهتحس انك قادر تكمل. كمان لازم تحدد اهداف قابلة للقياس، وزي ما بيقولوا ما تقدرش تدير اللي ما تعرفش تقيسه. التسويف هو العدو الأكبر لتحقيق أي هدف. لما تقول هبدأ بكرة واستنى أول أسبوع، في الغالب بكرة ده مش بيجي. التسويف بيخليك دايما تبدأ من نقطة الصفر وتفقد وقت مهم كان ممكن تستغله في التقدم. المشكلة إن كل مرة تأجل فيها بتزيد شعورك بالتوتر والضغط، لأن المهام بتتراكم عليك. عشان تتخلص من التسويف ابدأ حالا بخطوة صغيرة جدا مهما كانت بسيطة. مثلا لو عايز تبدأ رياضة مش لازم تروح الجيم أول يوم، حاول تبدأ بتمرين خفيف في البيت. كمان استخدم قاعدة ال5 ثواني. لما تيجي فكرة ببالك ابدأ عد تنازلي 5 4 3 2 1 وابدأ فورا في اللي انت عاوز تبدأه. السوشيال ميديا من اكتر الحاجات اللي بتضيع وقتنا بدون ما نحس. ممكن تفتح تليفونك تقول هقعد 5 دقايق او هشوف الرسائل اللي مبعوتالي، وتلاقي نفسك عديت ساعات بتقلب ما بين الفيديوهات والصور. وده مش بس بياخد من وقتك، لكنه كمان بيشتت تركيزك تماما. علشان تتجنب التشتت لازم تسيطر على وقتك. حدد مواعيد محدده لاستخدام السوشيال ميديا، مثلا نص ساعه او ساعه في اليوم، واستخدم تطبيقات تساعدك على تنظيم وقتك. او حتى جرب انك تحط التليفون في مكان بعيد عنك وانت شغال او بتذاكر. لما تبعد عن التشتت هتلاقي انك بتنجز اكتر في يومك وبتقرب من تحقيق هدفك أسرع. لما تبدأ يومك من غير خطة هتلاقي نفسك بتضيع وقتك على حاجات مش مهمة. المشكلة إن اليوم اللي بيعدي بدون تنظيم هو يوم ضايع، وده معناه إنك بتقرب أكتر من الفشل وتبعد عن أهدافك. لما ما يكونش عندك خطة بتكون مشتت وبتعمل حاجات عشوائية في يومك. الحل بسيط، قبل ما تنام اكتب أهم 3 أهداف رئيسية لليوم اللي بعده. حدد مهام صغيرة تبدأ بيها يومك. كمان حاول تبدأ يومك بأصعب مهمة علشان تخلصها وأنت في قمة نشاطك. ولما تنظم يومك وتحدد أولوياتك هتلاقي إن يومك بيكون أكتر إنتاجية. التخطيط حاجة حلوة، لكن ساعات بنقع في فخ إننا بنفضل نخطط ونعدل في خططنا بدل ما نبدأ نشتغل فعليا. كتير مننا بيكتب جداول مثالية، لكن لما بيجي وقت التنفيذ بيقف لأن الفعل دايما أصعب من الكلام. عشان تتجنب ده لازم تخلي خطتك عملية. ابدأ فورا بخطوة صغيرة بعد ما تخلص تخطيطك، حتى لو الخطة مش كاملة أو مش مثالية. التنفيذ هو اللي بيقربك من هدفك، وزي ما بيقولوا خطة بسيطة منفذة أفضل من خطة مثالية على الورق. الأهداف مش مجرد كلام بيتكتب على الورق، لكنها محتاجة متابعة ومراجعة مستمرة. لو مش بتراجع أهدافك هتلاقي نفسك بتنسى ليه بدأت أصلا، أو ممكن تلاقي نفسك أنت ماشي في طريق غلط. عشان تضمن إنك على الطريق الصح خصص وقت كل أسبوع أو كل شهر لمراجعة تقدمك. اسأل نفسك إيه اللي أنجزته وإيه اللي محتاج تعديل. ولما تتابع تقدمك هتحس إنك مسؤول عن أهدافك وهتلاقي نفسك أكتر التزام بتحقيقها. باختصار، علشان تحقق أهداف السنة دي ركز على الحاجات اللي بتمنعك وتجنبها. حدد أهداف واقعية وقابلة للقياس، وابعد عن التسويف وابدأ بخطوة صغيرة فورية. سيطر على وقتك وقلل استخدامك للسوشيال ميديا. خطط ليومك بوضوح وما تبدأش يومك بشكل عشوائي. نفذ خططك بدل ما تضيع وقتك في التخطيط بس. راجع أهدافك بانتظام علشان تتأكد إنك ماشي في الاتجاه الصح. ولو ركزت على النقاط دي واشتغلت عليها بجدية هتلاقي نفسك بتقرب من تحقيق أهدافك خطوة بخطوة. القرار دايما في إيدك. في النهاية حابب أقول لك تحقيق الأهداف مش بالساهل، لكنه كمان مش مستحيل. المهم إنك تتجنب الأخطاء اللي اتكلمنا عنها وتبدأ تغير عاداتك اليومية واحدة بواحدة. افتكر دايما إن الأهداف الكبيرة بتتحقق بخطوات صغيرة. ولو شايف إن الفيديو ده أفادك شاركه مع حد ممكن يستفيد منه. وخليك فاكر النجاح قرار وإنت اللي بتاخده كل يوم. وبس كده، أشوفك الفيديو الجاي. سلام.